مفيش حد هيحب انه يواجه روسيا، ولا امريكا ولا حلف الناتو نفسه. ده راجع لان روسيا دولة نووية قوية عسكرية وسياسية، واحد اقطاب العالم. ننفذ العقوبات اللي امريكا فرضتها عليها ماشي، بس من بعيد. اوكرانيا ندعمها بالفلوس والتصريحات، مفيش مشكلة. نيجي بقى للكلام الخطير جدا. امبارح انتشر تسريبات الضباط الالمان لتزويد اوكرانيا بصواريخ تاورز، وازاي يدربوا الجنود الاوكران على استخدامها. المستشار الألماني كان رافض إنهم يبعتوا الصواريخ لأوكرانيا، والتسريب جه فيه إن في جنود بريطانيين على الأراضي الأوكرانية، وده طبعا بيحرق شركائهم في حلف الناتو. وألمانيا معاها 500 صاروخ من النوع ده، تكلفة الصاروخ الواحد مليون يورو، وبيوصل لمدى 500 كيلو متر، ده لأنهم عاوزين يدمروا قنوات الإمداد الروسي. المستشار الألماني رفض إنه يبعت الصواريخ لأوكرانيا لأنه خايف يخش في مواجهة مع روسيا. أنا اللي فوق مكانه أنا هعمل كده. طلع واتكلم مستشار الخارجية الروسي على الموضوع ده، وقال مش عارف يوصف اللي حصل إزاي، وقال من الواضح إن